بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أعز خلق الله محمد الحبيب. Mes chers abonnés, رجعت لكم de nouveau après une période d'absence بأحلى وأروع وصفات enfin de nouvelles recettes إن شاء الله راح قاع يسيوهم وينالوا إعجابكم. اليوم عندي la recette تاع الفلون pâtissier يجي هايل et surtout à ne pas rater pour les gourmands. Bref, revenons à la recette. عندنا فلوريال 250 غرام، عندي le sucre 150 غرام، عندي 2 œufs، la vanille، une pincée de sel ou plus la farine bien sûr. Voilà. نوزن السكر 150 غرام، يجينا نص كاس مرفوض شويه على نص كاس à peu près presque un doigt. دوك تشوفوا كيف كيفاش هاوليك ان دومي فيغ شويه مرفوض، هاوليك شويه مرفوض. نديرو السكر بلس ان اوف انتيي، حبه بيض كومبليت هايديك، ou un jaune. على كل حال انا لاباط اللي نديرها سي اون بات بريزي، اللي حب يدير نيبورت كال بات من تحت ما فيهاش نورمال. عندنا فلوريال هنايا 250 هايليك، انا نقسمها باش تجيني سهله في الباتور، كي نجوزها في نضربها بالباتور تجيني هايليك. فوالا فوالا خاصنا باش ما يتزلقليش هايليك. faut bien battre le sucre مع le beurre هايليك، ضربيهم مليح فوالا كيولي bien en pommade. هايليك نزيد لا فارين نتيوما طميتي، يعني عينك يا ميزانك لاباط كي تمسيها تولي يدك ما تلصقش سي بون. هايلك قريصه تاع الملح ونزيدو فوالا لا فاني حتى تنطبلي. هايلك نجبد لا سباتول هايلك تستعمل الداخل. فوالا بس نزيد شويه فارينه حتى تنطم، حتى تولي لاباط ما تلصقش في اليد. في هايليك كي نمسها هايليك شوفي يدي تخرج ما فيهاش لاباط فوالا سي بون. هنا لاباط تاعنا واجده، حتى دو كوتي تجيب مورسو تاع بابي كويسون هايليك قطعتو على قيس لو بلاطو تاعي. فوالا نجيب الحليب نتاعي فوالا نحلو. انا سيت بليزيور بات سي لا ميور اللي تعجبني في لو فلون هدايا. نجيب لو بلاطو تاعي هايليك فوالا ونقلبها باش نحي لو بابي كويسون ما طيبش به باسكو هايليك سي جوست انا باش ما نقعدش نعبص في السنيوه صافي البابي كويسون جيني بلو فاسيل. هايليك نحي لو بابي هايليك نحي لو بابي
الكافي تاعي. هاي ليك. نجيب الحليب من الكبير خير سي بلو. فوالا جو بيك بلا فورشيت باش هاكليك. Je vais mettre au plat, enfin, le four plutôt, حتى طيب. عندنا 1 litre de lait. عندي سكر 200 grammes de sucre. عندي 2 œufs, 100 grammes de maïzena, 2 tablettes de chocolat, كل وحدة فيها 100 grammes, donc c'est 200 grammes, 2 paquets de flan et 4 danettes. عندي la première crème. Bon, عندي ريتلة تاع الحليب ندير لها 2 paquets de flan bien sûr, et je vais mettre sur le feu. هنا نطيب un flan normal. Bon, نسيت باش نقول لكم je mélange bien. Je mélange bien avant de mettre sur le feu. Voilà. هنا نجيب ان فيغ. هاوليك نحي ان فيغ من الريتله هذيك تاع الفرن، نحطها دو كوتي. فوالا نديرها في ان غامكان ولا هذا. جو ميتر سور لو فو ودوك نولي. فوالا هاوليك لو فيغ هذاك اللي نحيتو نحكم 2 زو. هاملك 2 حبات بيض. فوالا 2 زو. عندي هنا 200 غرام دو سكر، يعني ميم با كاس معمر، باسكو ان فيغ جينيرالمون فيه 240. فيه هاني انا بالعاني نوزن باش تشوفوا. اللي يستعمل الميزان سي بون، اللي يستعمل لو فيغ راني درت لو فيغ تاع 240 ديري 200 نحي منو ابوبري ان دوا. هاوليك السكر سكر كريستاليزي بلس عندي لا مايزينا 100 غرام. بلس عندي ابوبري الكاكاو واحد 2 مغارف 3 مغارف تاع العشاء، ولا ايكيفالون ا 330 غرام هكذا. هامليك جو ميلونج لو تو. بعد هذاك الفلون اللي طاب فوق النار هاوليك سخن بيان. دوك هاد لو ميلونج جو في لو ريميتر، نعاود نفرغو في لا كاسرول هادي. هاوليك جو ميلونج بيان. فوالا نحي لي كويمون. فوالا دوكا نصفيه ونديرو فوق، نديرو فوق الفلون هذاك. هاوليك لازمنا نحي بيان لي كويمون.
فوالا. Voilà. Et je vais remettre ça sur le feu. يعاود يجمد يشد روحه ونعاود نولي لكم. هاوليك نمسح بلون دو ترافاي. فوالا فوالا. دوك هذا جو vais remettre sur le feu ونعاود نولي لكم. هاني وليت هاي ديك لا تيكستور تاع لو فلون تاعك شولات. دوك نحكم 100 غرام دو شوكولا. اونفان ندير نص طابليطه، ما ندير 100 غرام. ندير نص طابليطه باسكو جات الكاكاو جات ترو، سي جوست باش نمد لها البنه. هاي لك ندير نص طابليطه، دونك سي 50 غرام تاع شوكولا باسكو طابليطه فيها 100 غرام. هاي لك دوب بيان في هذاك في هذيك السخانه باسكو مازالها سخونه، يتغلق تشوفها يتفور. فوالا. عندي نجيب نوا بور. هاي لك غير شويه مغرفه صغيره هكذا. هاي لك نزيد ندوبها باش تجي بريونت. فوالا هذه هي لو فلون تاعنا راه واجد. هاوليك il est bien épais. راكم تشوفوا كوم il est épais. هاي لك فوالا. هاي كلابات تاعي بعد ما طابت نحكم لو فلون هكذاك سخون نفرغو. هاوليك نفرغو الداخل ونحلو بيان. فوالا خيتيه هاني حليتو بيان. بعد ما نحلو نردو الفريجيدير يبرد يشد روحو يطم روحو باش هاوليك. دوك هذا نحطو في الفريجيدير ونعاود نولي لا سويت. دوكا عندنا لي 100 غرام تاع شوكولا اللي قعدت شوكولا نوار بيان سور. هاي ليك نكسرها نديرها في لا كاسرول، نديرها بان ماري تذوب. هاي ليك بعد ما درتها في بان ماري. هاي ليك دوكا نحكم لي دانات تاعي نخلطهم معاها هكذاك سخونه، ما نخليش حتى تجمد. هكذاك سخونه خلط لها لي دانات. هاوليك 4 دانات. هاي ليك ونقول لكم راه تتباع في لي ماغازان في لي سوبرات في وين يبيعوا دوزن الحلوى، تتباع ديكو جيل شوكو. وليو ديري هديه هادي شوكولا مع دانات تقدري تشري ديكو جيل. ديكو جيل ديريها من الفوق في بلاصه هديه. انا قم ما عنديش اني درت هاد لاستيوس. هاي لك تاني تجيب لينا تجي بريونت، تجي شابه، تجي يعني رايحه. فوالا هاي لك شوفوا كيفاش راهي بريونت وشابه. مام الوجه تاع لو فلون يجي شباب. هاي لك بعد ما برد لو فلون تاعي هاوليك هاو جابت شاد روحو. نزيد له هاد لا كريم هادي من فوق. وقلت لكم اللي ما عندوش، اللي عنده يجيب يشري ديكو جيل شوكولا، كاين كاع لي غو. هاي لك حليتها بيان. شوفوا لا بريونس شوي شحال جات بريونت وتجي وديها شباب. هاوليك هاوك لي كونت يعني هاي كيفاش خرجت. بعد ما
نليسيها بيان من فوق، نردها توجور للفريغو باش تعاود تعاود تشد تاني هاد الشوكولا من فوق. هاوليك ونعاود نولي لكم بعد ما نخرجها من الفريجيدير. هاو الفلون تاعنا كيش خرج ان شاء الله. كنت خفيفه وما طولتش عليكم بزاف. نتمنى تجربوه وتخلوا لي التعليقات تاعكم في لي كومونتير، وكيما نقول لكم دائما ربي يفرقنا بلا ذنوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والملتقى في وصفه جديده ان شاء الله. وما تنسوش ديروا لي ابوني وتكتيفيو لا كلوش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.